عسلامة كوتش فاطمة من فيل جود. دونك حبيت نشكركم على التفاعل نتاعكم نتاع البارح فيديو الاولانيه. باش نواصلوا. دونك اول حاجه نحب نقول للعباد اللي براتيكيت معايا وتشجعت بالفيديو ماذا بيا نعرف قداش من واحد عمل براكتس. جست تكتبوا لي يس كوتش لو فامو مو اللي ديما نعاودوه في لي كور نتاعنا. دونك ونحب نقول زاده اللي برشا ميساجات محلاهم جاوني بوكو دو كيستيون سوف كو مالوغوزمون مش نجاوب على كل شيء توا. ان شاء الله نرجعوا على خير في السنتر نتاعنا في فيل جود ونجاوب على لي كيستيون كلهم سور تيران. الوغ نحب نقول اللي لي فيديو نتاعي راهم ديستيني بور تو الموند، للي ترينا للي عمرهم ما ترينا، لي ترانش داج الكل، نساء رجال، لي مسكلي اللي مو مسكلي. دونك راهم ديستيني للناس الكل. لازمك جوست تتجرب وتقوم وتحاول، ما تقعدش شاهد التيلي وتتبع في كل شيء. داك الكل ماشي بطبيعته سوف كو لي كيلو نعاود نقول لكم راهم يقعدوا. اليوم باش ناخذوا دي بارتي نحبوهم برشا في خدمتهم اللي هما الهيبس، باسان، لومبير اي لي زابدو. دونك باش نبدا موفمون الاولاني ديما معايا لي اسيستانت نتاعي اللي هما الدبز الماء. دونك الناس تكون عندها دبز الماء في ديالها. دونك اول موفمون باش نبداو بيه اللي هو pigeon pose. C'est un mouvement, le base نتاعو stretching للباسان. دونك باش نمشيو للفيسين دوغ اللي تابعوني البارح يعرفوا شنو هو الموفمون الفيسين دوغ باش نخدموه. الفيسين دوغ باش نمشي pigeon pose. ندخل ساقي ندورها، نحط الركبه بعد اليد، نستوي ظهري. دونك التكنيك الاولاني هي دو تكنيك. التكنيك الاولاني ذا ايزي واي اللي هي سبع ساقايه تكون ابلاتي مع القاع والركبه تكون مع القاع، نميني مع الباسان، ايديا اون ذا فلور في القاع، نطيح الكتاف اللوطه راسي الفوق اي جو ريسبير. التكنيك الثاني لو بلو ان بلوز افونسي، نضرب سبع ساقايه نهز الجنو، فوالا نحاول ما نقعدش ما نميلش، نحاول نقعد في الوسط سوف كو هاني باش ما نتيحش هكا تنجم تمثل قلق بور كيلكو باش نجي نعمل لهنا البارتي اللي باش تعمل لي تيرمون اللي هي الهانش. باش نجي نعمل سوبور هي بالدبوزه. فوالا وهنا نولي نتمتع اكثر بالاكزرسيس نتاعي. نعمل سوبور بالدبوزه اي جو كونتينيو لو ستريتشينغ. نطلق يدي الزوز سان ريان بوجي، صدري يهبط اللوطه، جبيني في القاع ويديا قدام. اي جو كونتينيو ا ريسبيري ريلاكس. كيف نجم نخلي صدرك الفوق ولا تنجم جو ديتون تو لو كور. فوالا كمل. نحط يدي نطلع دوسمون نقلب سبع ساقاي نتاعي ونرجع فيسين دوغ نتاع البارح. دونك هذه هي لو بروميير تكنيك pigeon pose, position de pigeon. نتعداو للتكنيك الثاني اللي هو البريدج. دونك شنو نوري البريدج من غير حتى شيء يصير، ومن بعد نبداو نحركوا الخدمه نتاعنا. دونك شنو نقدر ظهري ساقين في عرض الباسان، ركلي تغزل القدام، شنو ساقين تغزل القدام بالسوده، راسي في القاع، ايديا في القاع. نجبد لها بخشمي ندز هاب طلع فوق. فوالا دونك باش نحس رونفورسمون في الكوادريسيبس، في الانش، في اللومبير اي لابدو. دونك نفس مليح. فما عباد ما تنجمش تهز هكا برشا، بالنسبه لهم سي ترو، بوتيتر عندهم برشا ما ترينيوش، بوتيتر مونك دو سوبليس، بوتيتر شويه خوف، نقولك نمشيش ظهري يوجعني ولا حاجه. دونك نمشيو ستيب باي ستيب. نولي نجي لهنا نحط الدبوزه في ال 3 ال 4 رايت. نرتاح روحي ساعه ما نزربش، تيك يور تايم، ناخذ وقتي. طلع شويه. مهم برشا انك تعطي لي موسكل نتاعك الاكسجين اللازم. نعاود نهبط تلقفني الدبوزه تعمل لي سوبور بقلب. نعاود one more time ونبدا نحس بشويه بشويه اللي الدم يتجاوب يتسرح دوسمون. فوالا انسي دو سويت. بور لي ان بو بلوز افونسي شنو اللي نعمل؟ نولي دبوزه لهنا، دبوزتي باش نحطها ما بين ركيبي الزوز.
الدبوزه تكون توصل للسقف، نختار يوصل للسقف مش مايله، ننزل عليها مليح كيما قلت لكم. لازم الدبوزه تكون جديده يبدا فيها مسكره مليح، فيها شويه بريسيون، سكر لي دو تالون. فوالا جو ريوني لي دو جامب، نحط الدير ياب ونطلع الفوق. نحب نزيد نصعبها شويه نحس اكثر حريق. نولي نحط بوا في البا دو فونتر. اورايت، نشد مانتيان هنا، نجم نزيد فارياسيون اخرى اللي هي نطلق ساقي لي دو جونو ان ليني، ندوز مليح بالساق اللي فوقها، نشد دو 10 à 15 secondes. كملت، نبدل bien sûr l'autre côté. J'ai entendu نحس فيها حريق نتاع الرفرسمون. alright. كملت، ياب نهبط دوسمون، نحي الدبوس. من هنا باش تعدلو ديريكتومون ليكزارسيس نتاع لابدو. دونك باش نعمل؟ باش طلع ساقايا زوز في عرض الكتاف، الركبه مع الباسان والركبه مع الشيفي انجل 90. ندوز الصوره للقاعه باش ناخذ دبوستي الاولى. فوالا دوسمون، صحيت شويه تركيز، ندوز مليح، نحاول ما نطيحش السقايه الغادي سينو يطيحوا البابز وما نهزهمش سينو بكرفل يطيحوا عليك. ولهنا يبدا الاكزرسيس. دونك شنو نعمل؟ باش ندز السره نطلع، ناخذ دبوزه ولا نحطها على اليمين 1 2 un petit temps d'arrêt et je reprends 3 4. ما تزربش، ماهيش العمده انك تزرب، ماهيش العمده انك tu maîtrises beaucoup de techniques ولا تكون تعرف beaucoup de techniques. العمده انك تكون تعرفهم et tu les maîtrises بالكدا، تحس بهم، c'est le plus important. ونعاود كل طلعه بحسابها bien sûr، ما نجربش سينو تطيح ودير الاكزرسيس رايت، وما تخليش الافيكاسيتي تحسها اكثر في بالك. ونعاود ونحاول ما نجيبش الكي، ما نعملش هكايا، حاول تخلي انت تطلع، ناخذ ونرجع نطلع. لا ديرنيير نشد ندز ريتني من هنا نطلع 1 2 نطلع ياب 1 et la dernière 2. كملت ياب، نجد ركبي بصدري، نرقد على ظهري ونعمل ناخذ باش نعمل étirement le lombaire. bien sûr نجم تخدم de 15 à 20 répétitions, de 3 à 4 séries. كل قديروا قدر المفيد تتمتع، ما يكونش كرفي بلغتنا نحن. لازم السبور يكون ان بليزير تعمل به جو وكي تقوم تحس براحه. كمل، حطي دايره ركابي دونك هادوما لي زيكزارسيس تاعنا تاع اليوم. دونك بريتش بيجن بريتش et un exercice d'abdos efficace avec les bouteilles d'eau Nesqual. No excuse. عندكم les solutions، عندكم l'espace، عندكم الوقت. alright. So your body is your health. ما تنساش احنا نشوفوا بعضنا ان شاء الله فوندردي غدوه. انا باش نعمل بوز، باش ترينا في الدار، اما نتوما زاده معناتها باش تريو في الدار. يوغا با دو بوز بور فو. نحب نشوف لي رياكسيون تاعكم، كلموني، جاوبوني، احكيوا لي اش حسيتوا. alright. احنا نتقابلوا فوندردي pour une nouvelle vidéo ان شاء الله. Thank you so much. Take care. We miss you. See you soon.